عبرت الشط على مودك. اي خليتك على راسي. لا شنو؟ ولت اللي تغل حيه بيده يخاف من جرة الحبل. لا شو اسوي حي حبل. شو اسمك؟ حسين. حبيبي حسوني، شلون اخبارك؟ الحمد لله. ابا عن جد. ابا عن جد. من يا سنة انت هنا وصار لك كم سنة تشتغل؟ صار لي 8 سنوات. حلو. 8 سنوات، حلو. وانتوا بس بالعبرات تشتغلون لو تصنيع ايضا؟ تصنيع زوارق. تصنيع زوارق وعبرات، نهاري مو؟ نهار. لو بالليل؟ لا نهار. بس بالنهار. زين هذا خشب لو شنو؟ هذا fiber وضايفين له خشب. ايه. يعني المقاعد. زين قبل كان خشب. قبل كان كله خشب. هسه fiber، fiber امن؟ هسه يعني شو نقول طور اخف. حلو. زين تصليحه اسهل بوايد. من يصنعهن؟ ذني؟ ذني انا أصنع. انت؟ حلو، حيدر شوف هو يصنع. زين هي هاي ابا عن جد. احنا بيا منطقة اسمها الكريمات. الكريمات.